يا جماعة الاشي الغريب اللي في قطعتنا بهذا الفيديو كثير بتشبه اللحمة اللي في توم وجيري. هذول اليوم ان شاء الله رح نورجيكم اياهم بعد التشطيب. اكيد متذكرين الفيديو السابق اللي شرحنا فيه جذوع الشجر الكبيره اللي قطرها حول المتر تقريبا، هاي القطعه منهم، وراح نشطبها على اعلى مستوى وراح نورجيكم اياه تدريجيا. حفينا الوجه ونعمناه وحفينا الاطراف وعملنا لهم برمه خفيفه عشان القطعه اطرافها ما تكون حاده، ومباشره انتقلنا للدهان وركبنا الارجل والقطعه صارت جاهزه. القطعه افخم ما يكون بس وزنها كثير ثقيل.